السلام عليكم ورحمة الله. لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا ديما على خير وبخير وديما في اتم الصحة والعافية يا رب العالمين. شوفوا بدر كيرحب بكم، شوفوا وليدي بدر. شوف، ما كنبغيش ندير الفلاش باش كيبانوا القطيطات على طبيعتهم. اولا بعدا زعما كنشكركم على كل شيء ديالكم، على المتابعة، على التعاليق، على المشاهدة. شكرا لكم من القلب، والله العظيم الا كنبغيكم من القلب، وليتو بحال عائلتي وفعلا راكم عائلتي. زعما كنفرح بكم بزاف وكنتسناكم، وخا النهار كنكون هكا في الخدمة ولا كنقول يا ربي فوقاش نمشي باش نهضر معاهم، باش ندير شي فيديو. المهم انا حطيت واحد la vidéo قبل هذا ديالي انا وقطيطاتي ديال العشاء ديالنا، ولكن ما هضرتش معاكم هكا، كنت مونطيتو الصوت في بلاصة وهذا انا كيعجبني هكا نجمع معاكم. وبغيت نوضح نيت واحد المسالة. كيجيوني بزاف ديال التعاليق بعدا، عاينوا تشوفوا، شوفوا رزق، شوفوا الحبيبة جاها الصهد، شوفوا رضا حاشية يدها في الكاسرونه ديال الماء كتبرد. راني حاطه لهم طاسات وحده اخرين ديال الماء لهيه، ها هما كاينه وحده اخرى. المهم بغيت نوضح واحد الحاجة سريعا، هو انه بزاف ديال التعاليق بعد اللي جاوني اليوم كيقولوا لي وحيدي القطة اللبسه، وراه اللبسه الصهد عليها، وعلاش زايدها بديك اللبسه، ومن جميع انحاء العالم ماشي غير من المغرب، كلشي كيقول لي حيدي القطة اللبسه. يمكن ماشي متابعين ديالي ولا متابعين جداد، ودي راه هذيك اللبسه وراها الطبيب اللي عطاها ليها. ان شاء الله منين غادي يقول لي الطبيب نحيدها ليها راني غادي نحيدها لها. واش انا كرهت نحيدها لها؟ راه مسكينه معذبة بالصهد وبهاد الحرارة، وراني كنصبر لها وحيده ونعاود ندير لها وحيده، وما عندي هي حليوه، هي جات سمعتني كنهضر عليها. داكشي اللي عطا الله، ما عندي ما ندير، لان مسكينه مريضه، خصها هي دير ال collier تلبس اللبسه. انا كنفضل انها تلبس اللبسه على انها دير ال collier، لانه الا دارت ال collier راه القطوط الاخرين كيدوزوا لها حدا الجرحه، واللهم ليك الحمد الجرحه تجمعات، يعني ما بقي الا القليل. وزعما نصبر. داكشي علاش زعما بغيت ندير هاد la vidéo توضيحي. راه هذيك اللبسه ماشي انا اللي لابساها لها زعما على الشيكي وداكشي، راه الطبيب اللي مخرجها ليها والطبيب اللي لبسها ليها، وان شاء الله منين غادي تبرا راني غادي نحيدها لها، واش ما كرهتش. وهذا ما كان هادشي وضحتو زعما للناس الجداد اللي في القناة. وبغيت نقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا عندي انا وقطيطاتي، مرحبا بكم حتى عند المتابعين ديالي القدام، حتى هما راهم مالين الدار، وحتى نتوما ان شاء الله توليو مالين الدار. والله يخليكم ليا، والله يرحم لي رباكم، والله يرحم لكم الوالدين كما كتساندوني وكتدعموني. وصافي بلا ما نكثر عليكم، كتبقى تقولوا لي طولي la vidéo طولي la vidéo، ولكن انا زعما ما كنبغي نقول غير ما قل ودل، ما كنبغيش نطول عليكم بزاف باش زعما تفرجوا زعما، يعني ما يجيكمش الملل. ايوا هذا ما كان، وحتى الفيديو مقبل ان شاء الله. تهلاو في راسكم بزاف، حتى انا كنبغيكم كيف ما كتبغيوني.